مجلس قوام حزباوي كونفرنس مدرخ بزبط نبهيرا برست زوا دو مبرع ماتوي حزب تግራይ ኣብ ታሪኽ ማዕለያ ዘይብሎም ናይ ህልውና ፈተናታት ብጽንዓትን ሓቦን ተዓዋታይነትን እናሰገረ ህላውነቱ እናረጋገጸ ዝመጸ ህዝቢ እዩ ሕዝውን እንተኾነ ጸላት ህዝቢ ትግራይ እቲ ሰለመደ እኩይ ዕላማኦም ብምቕጻል አንጻር ህልውና ህዝቢ ትግራይ ብግዳምን ብውሽጥን ናይ ሞትን ሕየትን ርብርብ ይገብሩለው ሕዚ ዘለናሉ መዋዕል ኣብ ድሮ ደግሲ ጄኖሳይዳዊ ወፍሪ ኮይና ንሰላም ካብ ዘለና ባህግን እምነትን ጄኖሳይደር ስርዓት ብልጽግና ዘብጽሕልና ሕዝውን ዘይወዶም ዘይመሎም ማዕለያ ዘይብሎም ግፍዕታት ተጻዊርና ነዞም መጻወድያታት ንምምካት ከቢድ ዋጋ እናኸፈልናን ብልዕልነት ጽንዓትን እናተሳገርና መጺና ኢና ዋላ እኳ ንሰላም ዘለና ባህጊ ዝለዓለ ተኾነ ምእንተ ሰላም ክባር ዋጋ እንተኸፈልናን ስርዓት ብልጽግና ካብ ዘለዎ ባህሪ ዝብገስ ንሰላም ብዘለዎ ጽላኣት ዘቕረብናሉ ጻውዒት ሰላም ነጺጉ بمسواتي دك حزبي تفرمه وعلى بريتوريا بعلي أفريسو ويو. الجنوسايدر سرعات بتي زحازو بروجكت سره هلونا تجارو نمتكبار حزون تسبقي قرته يوفر له. التكبار زفت أمو سره مننت تلأخو بانداتات سلزر خبا وندما بأقول تسفا يهندد له. بزمر أي بمقبار مبار ملا نباري حزب زوبادو بمبرا زبط نبهرا برست بزبل تيما بدمو كونتات أنصار هلونانا نزمتو ناي وشتن دقن حيلتات كما يتوديو خمس مكتوم زي بمميات وسانة بموسان مدرخاتو بعوض زازيمو الله نحنا كاب ملا تابعاتن كوشتاتن زوادو مبرق تقراي بناي حزبي مرصا توكيلنا نابزي بزواب برك زكايت حزباو كونفرنس زبط نبهراو برست ساتب قطرنا العلشو حتى ميتي زخونا أبتفلاليو أكلات محبرسب كمناسي دكانشيو سدراسوات مرحت هيمانوت عبيت عدن نبارات وينتن هربنياتاتن عدومات عايش كللن زبان سراويتن أبترخبلو مدرخ نحد معلتي أبزكاينا كونفرنس إذا السعي مجلس قوام أو تينا لنا إذا هزباو كونفرنس مقصلتا ببرك كللن زبان وردان تابعاتن كشتاتن استخايده مدرخ مزازمي كونفرنسيو ازوم ابزوم كونفرنس تاعت حزبنا ببودابو تمايتو زبط نبيرا برست بزبل مريح تيما تبزي حجو اوان اغاطيمنا زلو كم حزبي ناهلونا حدغا بمبده اتقول في صلاي حزب تግራይ زخونه جينوسايداو سرعات بلصقنا نهالوه هلونا نحن الرجاجس كم زين خيل بموسان تبحثوا مفتحي إذا سرعات كم حاون هلونا أم قابرو مخانون بموسان الرجاجسيو بس مسرت بعد شعات مجلس قوام أو تينا لنا هذا دحر زي بسلام سفتح حتى كم زيلن إذا جينوسايدر سرعات زغطلو زلو ناي سلام أماراتات مليو نتسجى بمخانو دجالن جنبارن بمحيال سراويتنا بحيلين سبن بلوجيستيكن بمورالن كم نبرخ قال ناتو كلاي قالسنا بهراوي فتحاون حزباون قالسيو سلازي كله تግራይ ابز قالسي سلازي ملكتو نحناون كم زوبا كنساتفلون غبونا خنواصلون كم نواصلون ناغلصنا بستنصر أمبت كم نقتل قالناتو سالساي أمرارها حيلتات مخته كم زوادو مبرا نتي أنصلالي زلو داغماي صنتت نمتحان توديبو مكلاس كم زمكتون أمينا سنلبونا مدلاو غيرنا كابانا زدله كلون مفصام قال ناتو تجميرو زلو محزنت حزبታት كم تجارو مواجهنا خساب زغنة خساب تقمنان مس
نبهراو ربحات تقم ناي قربان رحوقن مقالستنا ركب تتناخيرو كقصل كاب لبي كنسرح مخانا نبسر حمشاي لوخ طلعي تشكيمم اوشنا خوينم سلامنان حدنتنان زرغو عصباتن جاسوساتن امريرنا كم نقالسن نزي دما ابسترخه بمدرخات كبابينا صتو زحلوه سلاموس ترغاغعه كون امن غبر كل مداي منقساس تግራይ ካብ ባንዳታትን ጃሱሳትን ነፃ ናይ ምግባር ስራሕቲ ከም ነረጋግጽ ቃልና አቱ ሻድሻይ አባል ምርግጋጥ ህልውና ሆይኑ ዝወፀ አዋጅ 366 2018 ክልልን እዋናው ትክክልን እዋናውን ወሳንን ስለዝኾነ ተግባራውነቱን ሰዋና ሆይና ከምንቃለስ ቃልና አቱ ሻብዓይ ኣብዚ መኸተ ዓርሰ ምርኮሳና ኩናትን ድርቅን ዝጻወር ኮይኑ ህዋፃን ግቡእ ታርኡ ክዋፃእ ዘይኽእል ኩለ መዳይ ርብርብ ብምግባር ኢኮኖሚና ተጻዋራይ ክኸውን ከም ንሰርሕ ቃልና አቱ ሻምናይ መበል 83 ዓመት ንዝኽበር ጽምብል ቀዳማይ ወያነ ታሪኻውን ጀግንነታውን ታሪኹ ሓልዩ ብድሙቕ ኣገባብ ንኽበዓል መላእ ህዝብናን ኣተሓባቢርና ከም ንሰርሕ ቃልና አቱ ታሽዓይ በዓል አሸንዳ ወይ ማርያ በዓል ዓይንዋሪ ጽምሮይ ምስዚ ሒዝናዮ ዘለና መድረኽ መኸተ ባህሉን እምነቱን ሓልዩ ንኽበዓልን ኣብ ዩኔስኮ መዝገብ ታሪኽ ዓለም ንኽምዝገብ እጃምና ከም ንዋፃእ ቃል ንኣቱ ጭርሖለነ ዘበት ንብሔራዊ ብርሰት መሬት ሕድሪ ኣይትቁረስን ስድሪ ህላውና ዝረጋገጽ ኣብ ልዕሊ መቃብር ስርዓት ብልጽግናዩ ትግራይ ትስዕር ቃል ብተግባር ክብርን መጎስን ንጀጋኑ ሽዋኣትና 24 ሓምለ 2018 ዓመተ ምህረት ዞባ ደቡብ ምብራቕ ትግራይ ይኸነለ